تعريف عن القطط. القطط أكثر الحيوانات قرباً من الإنسان، وهي حيوانات أليفة يربيها كثير من الأشخاص، وتعيش مع الناس منذ ما يزيد عن 7000 عام. وتنتمي القطط للثدييات، وهناك الكثير من الأنواع قطط التي تختلف من الأشكال والألوان والأحجام. قد كانت القطط في بعض الحضارات من الحيوانات المقدسة التي أقيمت لها عجلات التماثيل، وخصوصا في الحضارة الفرعونية، حيث كان يصل لعقاب الشخص الذي يتسبب بأذى لأي قطة لعقوبة شديدة قد تصل للإعدام.